الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول العالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله العلي العظيم. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. صدق الله العظيم. إخوة الإيمان والإسلام، من أجلها ذرفت عيون ولتربها حنت قلوب. إنها فلسطين، أرض القدس، أرض الأقصى، ومسرى نبينا صلى الله عليه وسلم وقبلة المسلمين. إنها فلسطين، على أرضها عاش الأنبياء والمرسلون. إنها أرض بيت المقدس، أرض المحشر والمنشر. إنها من الشام، الأرض التي دعا لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لنا في شامنا وفي يمننا. إنها فلسطين، كان عليها الكثير من صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، والآلاف من أعلام الأمة وعلمائها الذين أضاءوا في سمائها بدورا ولمعوا فيها نجوما. سادتي، نعم، هذه هي فلسطين. من أجلها تتابعت التضحيات وعدم البذل، ومن أجلها قال السلطان العادل محمود نور الدين سندي رحمه الله: أستحيي من الله أن أتبسم وبيت المقدس في الأسر. ومن أجلها شمخ صلاح الدين برأسه وأعد عدته ليحرر أرض الأقصى، وقد نصره الله وفتح بيت المقدس. ومن أجلها صاح المغفر القدس صيحته الشهيرة: وإسلاما. ومن أجلها انتفض أبناء الحجارة يحملون حصى أرضها وترابها ليرموا بها وجوه الدخلاء الغاصبين. إخوة الإيمان والإسلام، ويا أحرار العالم، إن ذكرى بطولاتنا وأمجادنا لا بد أن تحرك عزائمنا إلى نصرة ديننا. ولعلكم تقولون: ماذا نفعل؟ وأنا أقول: ليكن كل منكم صلاح الدين. وما يمنع؟ ليرجع كل إلى نفسه ابتداء فليصلحها ويقوم عوجها، ثم ليلتفت إلى أقرب الناس إليه فيفعل مثل ذلك، وهكذا تصلح الأمة كلها. قال الله تبارك وتعالى: ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. إخوة الإيمان والإسلام، حين نتحدث عن فلسطين والأقصى نجد أنفسنا أمام مأساة تعجز الكلمات عن وصفها. أما نتحدث عن شعب أعزل يواجه مجزرة جماعية بشعة، أم عن صمت دولي، أم عن تواطؤ وتقاعس. إن المؤامرة أصبحت حقيقة واقعة ظاهرة للعيان، تتسارع خطواتها يوما بعد يوم. ومع ذلك نعلم يقينا أن قضية فلسطين لن تنسى، لأنها في قلب كل مسلم. ويقول الشاعر العربي:
وطفل غزة يشكو ما دها عربا، وطفل غزة يشكو ما دها عربا، بنوا لأمتنا أمجاد شجعان. أنا ابنكم ودم المسفوح من دمكم، أنا ابنكم ودم المسفوح من دمكم، أنا وأنتم بدين الله صنوان. هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.